انا اليوم ما نتكلمش كفاعل جمعوي، عندي سؤال كيطرحوه المغاربه بصفه عامه والبيضاويين بصفه خاصه، وهو هذا النافوره علاش ما خدامهاش؟ حيت خسرت عليها 2 مليار و600 مليون، وهاد 2 مليار و600 مليون هبة ملكيه من عند سيدنا نصره الله، ولكن هاد المسؤولين اللي مهتمين بالصيانه علاش عاطين لهاد المنطقه، عاطين يعني واخدين بالنسيان، ما مهتمينش بها بصفه نهائيه. ما عمر شي حد ما جا عندنا من هاد المسؤولين هادو، الا نهار الاول فاش جات الشركه بغات تخدم نسقنا معاها، ولكن من بعد ما بقينا كنشوفوا حتى شي واحد اخر. الشجر ها هو في واحد الحاله يرثى لها، الرخام بواحد الحاله يرثى لها، البلوعات ديال الواد الحار اللي هما ديال الشتاء اللي تيكون الدور ديال التبليع ديال الشتاء او القاذورات، ها هما تاهما ما تيعطيونا واحد الرواحي كارهه. ولولا السلطه المحليه ولا الامن الوطني يكون ما معاونين لنا هنايا ومحفزيننا، والله سيكون سدينا محلنا ومشينا محل المنطقه هذه. هذه المنطقه تعرضت للنسيان، هاد الناس الشغل ديالهم هو مناطق اخرى، وحنا ضد هذه الفكره هذه. هذا الاصل، هذا السونتر، هذه المنطقه، هذه عبله انفا بالضبط، راه عندها واحد الحموله تاريخيه وعندها واحد الارث عمراني اللي كيفتخروا به المغاربه بصفه عامه، والبيضاويين بصفه خاصه. كيف تنقول لكم الله يرحم الوالدين، انا راه ما عنديش انتماء سياسي، انا فاعل جمعوي مغربي وطني. هاد النافوره كيهضروا على المغاربه كلهم بصفه عامه، اللي خرج من الدار البيضاء او اللي جا من خارج الدار البيضاء كيقول لك علاش هذه ما خداماش. حنا ولينا كنحشموا نقولوا حنا فاعلين جمعويين، كاين اللي كيسحب عليه طوبوكو، كاين اللي كيسحب عليه ديال الالعاب ديال الدراري الصغار، ولا واحد الوقت تحول التيران ديال الكره هاد الايام هادي. وحنا جاب الله، كيف قلت لك الاخ ديالي الكريم، انا لا اقول كلام زائد بل اقول كلمه حق، لولا السلطه المحليه والامن الوطني كون خوينا محلاتنا من هنايا. هاد لافونتين باش تكون فيها الماء وواحد الحيويه وتعطي واحد الرونق، ولات مرتع للمتسكعين المتشردين، يعني عده اختلالات كنشوفوها هنا يوميا، راه ما نقدرش نبقى نحكي لك انايا. الصيانه السونتر فيه وما يفرطوش فيه، ما ينساوش، هذا هو الاصل كما يقول الشاعر، الارتباط بالاصل واتصال بالعصر. الاصل هو الفرع، هو الاصل والفرع هو هذه المناطق اللي كتجي ولات جديده بعد الدار البيضاء، ولكن هذا هو الاصل اللي خصنا ما نفرطوش فيه.